قطع عليا. حيت جوجو ديالي كيجاوبني غير انا بوحديتي. شوفي دابا انا غادي نصوني ليه وشوفي كيفاش غادي يجاوبني دغيا. صافي تصدمتي، قطع عليك حتى انت. ما يمكنش جوجو ديالي يقطع عليا، غادي يكون غير مشغول. انا دابا غادي نعاود نصوني ليه. لا لا صبري، انا اللي غنصوني. انا اللي غنصوني. انا اللي غنصوني ليه. انا اللي غنصوني ليه. قلت لك انا اللي غنصوني. مريم يلا. خالتي. نعم. كنصوني على جواد ما جاوبنيش. واشنو بغيتي؟ واش نكدوا عليه في الدار وفي الخدمة؟ لا خالتي، انا بغيت غير نسول فيه حيت خرج بلا فطور، قلت زعما واش كلا شي حاجة، ولكن هو طفى عليا التليفون. مزيانه فيك، خليو السيد يديها في شغله. ياك خالتي، علاش زعما كتهضري معايا بحال هكا؟ ياك انا بنت عروبيتكم، علاش كتعامليني هكا؟ نهار فاش جبتك انا وولدي من العروبية كنتي بعقلك، ما تبغي مشاكل ما تبغي صداع، مهليه في دارك وراجلك. دابا وليتي كي شي مجعوره، ها كتقلبي مع من؟ ها انت خالتي، ياك قلتيها بفمك، انا كنت دريوشه، ولكن من نهار جاب ديك المونيكا للدار وحنا اللور اللور، وهي اللي جابت معاها المشاكل للدار. كون كنتي مرا وبنت مرا كاع ما يجيب عليك الضره. علاش شنو درت خالتي؟ ياك انا كنتهلا فيه، نطيب ليه، نصبر ليه، ومهليه فيك حتى انتي. قولي وكان عينيه زايغه، ما تهنى حتى جاب ديك البعكاكه بنت المدينة، ما تعرف خالتي تسلق الطبيضه. وين هي كتعرف تكد حالتها، وانا عييت فيك من النهار الاول جبتك لهاد الدار، كنقول لك تهلاي في راسك وكيفاش تلبسي، وانتي كتلبسي لي هاد اللوان وهاد البيجامات. شكون اللي باقي كيلبس هاد الشيء؟ خالتي عرفتي هاد البيجامه هادي راه تاعت امي في عرسها، وعرفتي كانت تعاود ليا تلبسها في العروبية، كانوا يغيروا منها ويحسدوها. نساي عليا العروبية، انت دابا في المدينة ومزوجه ولد المدينة وراكي كتخرجي.